استسمح على هاد الدور ديال 5 دقايق. كتسمعوني كاملين؟ السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في workshop ديال supervised ML with scikit-learn. قبل ما نبدا معكم اللي ما كيعرفنيش، معكم شيماء المجقاري، ممبر في GTC ديال l'université بن زهر وتفوق ديال أكادير، و étudiante في ماستر دو recherche sciences données. Alors, les objectifs de la présentation, on va voir l'implémentation des algorithmes de library scikit-learn. Library scikit-learn, on va voir aussi l'implémentation de l'os ou le métrique. On va voir aussi l'évaluation des modèles, les algorithmes. غادي نحاولوا نتبعوا هذا البلان. اول حاجه غادي نعرفوا اشنا هي scikit-learn. What is scikit-learn? When we need to use scikit-learn and machine learning algorithm with scikit-learn. غادي نشوفوا ثلاثه ديال لي algorithms، نشوفوهم في الريغريسيون، نشوفوهم في الكلاسيفيكاسيون اوسي. غادي نشوفوا linear regression، غادي نشوفوا اوسي l'algorithme SVM et l'arbre de décision. نبداو بأول حاجة what is scikit-learn. أشنا هي scikit-learn؟ من أهم لي library و bien لي bibliothèques اللي كنستخدموهم في data mining ولا data science و aussi في machine learning هي scikit-learn، اختصار ديال scikit-learn. أول إصدار كان لها في 2007 والفانتيام إديسيون كانت في 2019، وهي مولة من طرف جوجل. ما كنستعملوهاش فقط غير في البيتون، كتستعمل اوسي في السي في سي بلس بلس. كوا دوطخ ديسپونيبل في الباكيج ديال اناكوندا، يعني اون فوا كنانستاليو اناكوندا كنتلاقاو باللي اصلا ديفينيه فيها. وهي كتوفر على واحد الكم هائل من لي زالغوريثم الخاصه بالماشين ليرنين، وهكا كتعطي لنا واحد السهوله باش اننا امبلوطيو اي الغوريثم في الماشين ليرنين. الوغ ندوزو للدوزيام بوين اللي هي وين نيد تو يوز ماشين ليرنين في اي scikit-learn. في اي ليبراري بغينا نخدموا بها ضروري خاصنا نعرفوا دي تيرم اللي كي سون امبورطون. باغ اكزومبل هنايا في الليبراري ديال scikit-learn عندنا من اهم المصطلحات ولا المفاهيم اللي خاصنا نكونوا عارفينهم. الا قلنا الليبراري كنقصدوا بها scikit-learn، قلنا الموديل اش كنقصدوا به، كلاس شنو كنقصدوا بها، لوبجيكت، البارامتر او بيان اتريبيو اي لي ميثود. هنايا في السلايد كيف ما كتشوفوا معنا from scikit-learn.linear model import linear regression. scikit-learn هي الليبراري باش كنخدموا. linear model هما لي موديل اللي كنامبورتيو منهم لي كلاس. بالنسبه للوبجي كنكريو كيف ما كنكريو اي اوبجي، البارامتر كيكونوا لي بارامتر ديال لي كلاس عادي. اي كلاس كيكونوا عندها دي بارامتر ديالها. لا ميم شوز بالنسبه لي زاتريبيو ديال scikit-learn او بيان لي ميثود اللي كنستعملوا scikit-learn. كنتمنى يكون هادشي بعدا اللي دزت لي فهمتوني شنو كنقول. غادي ندوز للدوزيام ايطاب. نعرفوا داتا فايل فروم scikit-learn. بالنسبه
السايكيت ليرن فيها بزاف ديال لي داتا سيت اللي ممكن نخدموا بهم، اللي مديفينيين فيهم. كنديروا غير واحد اللين، كنعيطوا على داتا سيت اللي بغينا نخدموا بها وكنخدموا بها عادي. ما كنحتاجوش اننا نمشيو نقلبوا على مثلا الفايل ديالها هذاك المهم ليكسيل بحال سو فورم ديال سي اس في ولا واحد الدوسي ديال لي زيماج ولا شي حاجه. كنجيو كنخدموا هنايا سيكيتلون سهلات لينا اننا نخدموا بلي داتا سيت مديفينين فيها. اون فوا كنعيطوا على شي داتا سيت كنخدموا بها عادي. كاينين بزاف منهم ايريز داتا سيت اللي فيها انواع ديال الورود، ديجيتال داتا، بوستن داتا، وين داتا، بريست كانسر داتا، سامبل ريجريشن وسامبل كلاسيفيكيشن، سامبل ايماج. هادو واحد المهم مختلف لي داتا سيت اللي مديفينين في سيكيت ليرن. كاينين دوطخ مهم هادو منهم. الوغ هنا كاين واحد ليكزامبل اللي هو سامبل صغير. بغا نبين فيه كيفاش كنعيطوا على الداتا. كنديروا لها لودين الداتا عادي بحال هنايا خدمنا برينست كونسير كيفاش عيطنا عليها فروم سيكيت ليرن داتا سيت امبورت. امبورتيو الداتا سيت ديالنا اللي بغينا نخدموا بها صافي عادي. من بعد في الكود ديالنا عندنا الاكس والاي. اكس بالنسبه للداتا و اي بالنسبه للتارجت. كيف ما كنعرفوا في اي داتا كيكون عندنا الفيوتشرز وكيكون عندنا لي تارجت. هنايا فاش الا بغينا نعيطوا بغينا نعرفوا زعما النيم ديال الفيوتشرز، عندنا في واحد اللين البرانت الثالثه. البرانت الثالثه عندنا فيها بريس داتا بوين فيوتشرز نيم. هنايا كنافيشيو النيمز ديال الفيوتشرز اللي عندنا. لا ميم شوز بالنسبه للتارجت. الا بغينا نافيشيو ثاني الاسماء ديال التارجت اللي كاينين عندنا في الداتا ديالنا، كنعيطوا عليهم باخير لين عندنا هنايا برانت ديال الكولون ديال التارجت. صافي عادي. نشوفوا الريزولطا هنايا اللي كيبان لكم مزيان. جو سي با واش باين مزيان ولا لا. الا ما كانش باين راه غادي نشوفوا لامبليمونطاسيون ديال لي زالغوريثم وغادي يكون باين فيهم اكثر. سي بون. الا كان شي كيستيون دابا بالنسبه لهاد البارتي دابا اللي دزنا كتبوها ليا وانا كنقراهم. سيكيت ليرن ما فيهاش غير هادشي، كاينين حوايج اخرين كتار. كاينين الداتا كلين. المهم الا جينا بغينا ندوزو على كاع لي فونكسيون اللي كاينين في سايكيت ليرن، راه ليبراري كبيره اصلا. ديجا في لي زيفنت اللي دازو هادو اللي يكونوا جايين اشاك فوا غادي نهضروا على شي حاجه بحال هكا. غير زعما سايكيت ليرن ما فيهاش غير هادشي فقط. كاين بزاف د الحوايج اللي جينا بغينا نهضروا عليهم في واحد الميت راه غادي خصنا وقت طويل. الوغ ندوز البارتي المهمه عندنا هنايا باش تشوفوا كيفاش كتم لامبليمونطاسيون ديال لي زالغوريثم. كنظن ندوز لهاد البارتي. الوغ ديجا اصلا كان ايوب بيروشان كندار معكم. كندار واحد ليفنت على سوبرفايزيت الماشين ليرنين.
غير هنا غادي نديرو supervised machine learning و scikit learn غادي نستعملو البيبليوتيك ديال scikit learn. هو راه تطرق بزاف ديال لي زالغوريثم و شحال من حاجه. المهم حنايا غادي ندوزو على هادشي غير خافه نزربان. بالنسبه للسوبرفايزد ليرنينغ كيف ما كنتو شفتو مع ايوب كاينه الكلاسيفيكاسيون كاينه ريغريشن. الكلاسيفيكاسيون المهم هو شرحهم اون ديتاي نقول فكره عامه عليهم وصافي. الكلاسيفيكاسيون هي البريدي ديال لي دوني نو اوردوني. باغ كونطخ الريغريسيون كيكون البريدي ديال لي دوني اوردوني. سي كلير. الوغ حنا شنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو بالنسبه للريغريسيون غادي نشوفو 3 ديال لي زالغوريثم 3 ديال لي زالغوريثم. غادي نشوفو لينير موديل، غادي نشوفو فور ريغريشن، غادي نشوفو اوسي SVM فور ريغريشن، وغادي نشوفو لارب دي ديسيزيون. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون لا ميم شوز غادي نشوفو فيها حتى لي 3 زالغوريثم، ولكن في لوكا ديال الكلاسيفيكاسيون غادي نبارطاجي معكم النوت بوك باش ندوزو على الكود، وغادي نحاول انني نوريكم غير سميتو الحوايج الاساسيه، حيت الا جينا بنا ندوزو اون ديتاي على الكود راه غادي يخصنا الوقت بزاف، وكاينين شي حوايج اللي اصلا ديجا داروهم لي زوطر في لي زيفنت لي دازو. فيرميو لي واش طالع لكم النوت بوك؟ اوكي سي بون. كيف ما قلت لكم غادي نبداو المهم ما كنشوف دابا لي كيسيون حتى نسالي كل الغوريثم غادي نسالي وغادي ندوز لي كيسيون، حيت دابا ما كيبانوش ليا منين نحل نوت بوك. قلت لكم غادي نبدا باول حاجه اللي هي لينيير ريغريسيون. اصلا ديجا شفتوها مع ايوب، غادي ندوزو غير البارتي ديال لامبليمونطاسيون ديال الكود. في اي امبليمونطاسيون ضروري ما كان امبورتي في الاول لي ليبراري وبيان لي بيبليوتيك اللي كنحتاجو، كنديرو لاود للداتا اللي كنحتاجو. بالنسبه لهنايا في لينيير ريغريسيون غادي نستعملو الداتا سيت فيتش كاليفورنيا هاوسين، حتى هي مديفينيه في الموديل ديال الداتا سيت في سيكيت ليرن. الوغ ملي غادي نديرو لاودين ديال الداتا سيت غادي نحاولوا اننا نعرفوا دي زانفورماسيون على الداتا سيت ديالنا. غادي نستعملوا الفونكسيون ديال داونلود ريد داتا في لوبجي كال داتا. المهم عندنا حطينا في هذا الفاريابل كاع
كاع لي داتا اللي عندنا باش نعرفوا لي زانفورماسيون عليها. بالنسبه لا فونكسيون هيد كتافيشي لينا لي 5 بروميي لين في الداتا ديالنا، لي دوني ديالنا كنعرفوهم. الوغ بالنسبه للطاي كتافيشي لينا لي 5 ديرني كولون اللي عندنا. نحاول نرجع عاوتاني نيت نشوف لي يكون شي بروبليم انا ما بانش ليا. الوغ سي بون. هنايا عندنا دي زانفورماسيون على الفيوتشرز اللي عندنا، على الداتا سيت اللي عندنا. الفيوتشرز اللي عندنا في الداتا سيت ديالنا عندنا لونجيتود، عندنا لاتيتود، عندنا هوستينغ ميديان ايج، توتال روم، دي زانفورماسيون على الداتا سيت اللي كاينه عندنا ولي فيوتشرز اللي كاينين عندنا. بالنسبه للنومبر ديال لي فيوتشرز اللي عندنا 10 ديال الفيوتشرز، 9 ديال الفيوتشرز بالنسبه للانبوت، وواحد الفيوتشرز بالنسبه اللي هو التارجت بالنسبه للتارجت. وبالنسبه للنومبر ديال لي اللي عندنا 20640. بالنسبه للفونكسيون انفو كتافيشي لينا سميتو لي زانفورماسيون على الداتا اللي عندنا. الوغ ندوزو لدابا حيتاش اي داتا عندنا كنقسموها للترينين وكنقسموها للتيستين. هادشي تكونوا ديجا اصلا شفتوه مع لي زوطر، كنقسموها للترينين وكنقسموها للتيستين. هنايا كنستعملوا ترين تيست سبليت اللي تاين ديفينيه في الموديل ديال موديل سيليكشن. غادي نشدو الداتا ديالنا غادي نقسموها على الترينين وغادي نقسموها على التيستين. هنايا عندنا 18576 بالنسبة للترينين داتا و 2064 بالنسبة للتيستين داتا. هنا البارتي اللي كتهمنا بزاف ديال الترينين ديال الموديل، او الموديل اللي عندنا اصلا ديفيني في باردون الكلاس، الالغوريثم مديفيني اصلا في الموديل ديال لينير موديل. كنجيو ديريكت ما كنجيوش نكتبوا ما كنجيوش كنبداو، حيتاش اصلا الا كنتو شفتوا مع ايوب فاش شرح لكم الالغوريثم كاينين بزاف ديال لي زيتاب، ما كنجلسوش نكتبوا الالغوريثم لا ستركتور ديال الالغوريثم ازيت عندنا اصلا مديفينينا في الليبراري. هنا فين كتبان لافونتاج ديال البيبليوتيك. سي بون صافي. هنا كنديروا الفيت الموديل ديالنا كنعطوه كنخليو انه يتريني ويتعرف عليه. ليفالياسيون. بالنسبه ليفالياسيون كنتو شفتو مع ايوب 3 ديال لي ميتريك ديال ليفالياسيون. عندنا مين سكوريد ايرور، عندنا روت مين سكوريد ايرور، عندنا مين ابسوليت ايرور. بالنسبه ليكزامبل ديالنا غادي نشوفو غير غادي نابليكيو غير على MSE. سي كلير، حيتاش لا ميم شوز شنو كنديرو في سيكيت ليرن كاع لي كلاس مديفينيين فيها داكشي كنعزو كنطبقو، ما كنكتبوش شي الغوريثم بحال البروغرام، ما كنبروغراميوش شي حاجه، كلشي عندنا مديفيني. سي بون. المهم كنجو كاينه مديفينيه لينا في الموديل ديال الميتريك الكلاس اللي هي مين سكور ايرور. كنديروا البريديكسيون الاكس تيست البارتي ديال التيستين. صافي هادشي اللي عندنا تقريبا في linear regression. كاينين دي كيستيون على البارتي الاولى دابا اللي دزنا في لامبليمونطاسيون. ندوزو الاس في ام بالنسبه للريغريشن.
كلشي موجود في الانترنت، غير خاصك تفهم سميتو، خاصك تفهم غير كل دابا مثلا في linear regression عندنا داكشي. خاصنا نكونوا عارفين اصلا الالغوريثم كيفاش كيخدم. صافي حنا كنعرفوا كيفاش كيخدم، كنجيو كيكون عندنا داكشي مديفيني في لي ليبراري في لي بيبليوتيك، كنهزوها مديفينيه كنحطوها كنخدموا بها، موجودين في الانترنت. زعما ما كاينش مشكل في الامبليمونطاسيون ساهله. ملي كتجي زعما تفهم الكونسيبت كتبان لك شي حاجه، ولكن ملي كتجي لامبليمونطاسيون كيبان لك داكشي ساهل ماشي شي حاجه. سي بون. الوغ ندوزو ل الاس في ام. اوكي. بالنسبه للاس في ام سيبورت فيكتور ماشين، نفس لي زيتاب اللي كيدوز منها اي الغوريثم كيدوزو منها لي زالغوريثم الاخرين. في الاول كتكون لامبليمونطاسيون ديال لامبورطاسيون ديال لي بيبليوتيك، من بعد كنديروا لاودين للداتا، كان ابليكيو الموديل ديالنا، كنديروا ليفالياسيون لي ميم ايطاب. الوغ بالنسبه لينا حنايا في اس في ام، كيف ما قلت لكم كنديروا لامبورطاسيون ديال كنامبورطيو لي بيبليوتيك اللي محتاجين نخدموا بهم. هنايا لا ميم شوز، خدمنا هنايا بداتا سيت ديال الهاوسين. كنعرفوا دي زانفورماسيون، باش نعرفوا دي زانفورماسيون على الداتا ديالنا. الهيدين كيف ما قلت لكم الهيد كي افيشي لنا لي 5 بروميي لين. هنايا كنشوفوا شحال من لين عندنا، او بيان شحال ديال لي دوني عندنا في الداتا ديالنا. كتجي ليطاب الثانيه اللي هي سبليت، كنقسموا الداتا ديالنا للترينين والتيستين. بالنسبه للترينين داتا والتيستين داتا، هنايا ديسكريبسيون على كاع الفيتشرز اللي عندنا، الكاونت، الموين، المين، الماكس اكسيتيرا. بالنسبه لايز نول بوين سام، هذه كتبين كنشوفوا زعما واش عندنا دي فيوتشرز اللي زعما كيساوي صفر. بحال هنا عندنا توتال بعضهم 186 إذن الصم، زعما شحال من الفالور كتساوي لنا صفر. الوغ هنا كنشوفوا غير الغولاسيون بين الفيتشرز وداكشي، ماشي شي حاجه اللي ضروري. غادي ندوزو ديريكت الداتا بروسيسين، كنتو ديجا شفتوها مع اومايما. غادي ندوزو ديريكت للموديل ديالنا وبيان الالغوريثم ديالنا ترينين سيبورت فيكتور ريغريسور. هنايا كيف ما قلت لكم كلشي كيكون عندنا مديفيني لينا في الليبراري. كنديروا الفيت الموديل ديالنا في ليفالياسيون، كنديروا البريديكت، كنحسبوا مين سكور ايرور، كنشوفوا شحال كيساوي لنا. نفس لي زيتاب تقريبا في ريغريشن، في البارتي ديال ريغريشن. من بعد ندوزو كلاسيفيكاسيون ونشوفوا حاجه اخرى. ندوزو لدابا لارب دو ديسيزيون ريغريشن. لا ميم شوز، كتكون عندنا لامبورطاسيون ديال لي بيبليوتيك اللي بغينا نخدمو بهم. بالنسبه لهنايا الداتا اللي خدمنا بها، خدمنا نهبطو ليها. خدمنا بفيتش اوبن ام ال. هذه راها موجوده في المهم ديال سنترال بروسيسور انيت. كنشوفوا هذوك لي بروبريتي ديال لورديناتور، هذاك سي بي يو ديالو.
نفس لي زيتاب كندوزو لهم تقريبا. هنايا الا كنتو باقي عاقلين في الاول فاش هضرت على فيوتشرز نيم كنافيشيو النيم ديال الفيوتشرز اللي عندنا، دي زانفورماسيون على الداتا سيت اللي عندنا، لي 5 بروميي لين و لي 5 ديرنيي لين في الداتا اللي عندنا. كنقسمو عاوتاني الداتا للترينين والتيستين. هنايا البلوت كنشوفو العلاقة ما بين كاع لي فيوتشرز اللي عندنا. كوا دوطخ الديسكريبسيون ديال الداتا لي دوني اللي عندنا. هنا كندوزو للترينين ديال الموديل ديالنا. عندنا بالنسبة للارب دو ديسيزيون تاهي مديفينية في الموديل تري اللي كاين في library scikit-learn. كنديرو فيت كنترينيو الموديل ديالنا، كنديرو فيت الاكس ترينين و ايغريك ترينين، وكنديرو ليفالياسيون ديال كنديرو بريديكسيون الاكس ترينين مع ايغريك ترينين. هادشي تقريبا اللي عندنا بالنسبه البارتي ديال الريغريشن. باقا الكلاسيفيكاسيون. ندوزو لدابا لينيير ريغريسيون بالنسبه للكلاسيفيكاسيون. كيف ما كنعرفوا الكلاسيفيكاسيون علاش شنو الفرق زعما ما بين الريغريسيون كلاسيفيكاسيون ريغريسيون كيكون عندنا غير دو كلاس. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون كيكون عندنا شحال من كلاس بحال في هاد ليكزامبل ديال الكلاسيفيكاسيون. هنايا عندنا رونج ديال البري. عندنا 4 ديال لي كلاس. بالنسبه للبري ديال الهاوس عندنا الكلاس 0 لو كاست، وعندنا كلاس 1 الميديان كاست، عندنا الكلاس 2 الهاي كاست، وعندنا كلاس 3 فيري هاي كاست. لي زانفورماسيون على الداتا سيت اللي عندنا. عاوتاني هنا لا ميم شوز كنافيشيو لي 5 لين ديال لي دوني اللي عندنا مع الفيوتشرز اللي كاينين عندنا حتى هما. هذه هي التارجت. الكونون الاخراني التارجت. هنا فاش كنكلاسيفيو باغ اكزومبل هنايا في اللين الاولاني لي زانفورماسيون ديال كل فيتشرز، وفي الاخر الكلاسيفيكاسيون ديال داك الفيتشرز، واش هو الكلاس 1 ولا 2 ولا 3 ولا عندنا شحال من كلاس. عندنا 4 كلاس 0 و 1 و 2 و 3 و 4. تاني عندنا موبيل ترينين بوان طاي عندنا كنافيشو لي 5 ديال لي كونون لي لين لي ديرني لين لا ميم شوز هما الفيوتشرز اللي كاينين عندنا. وهنايا التارجت الكلاسيفيكاسيون ديال باغ اكزومبل هنايا في الكونون الاولاني 0 0
و0 قلناش من كلاس، الكلاس ديال لو كاست زعما تنقل لا ميم شوز. عاوتاني عندنا هنايا 2 الكلاس 2 3 كلاس 3 0 كلاس 0 اكسيتيرا. هنا لي زانفورماسيون على دوك الفيوتشرز اللي كاينين عندنا 21 فيوتشرز وواحد التارجت. هنا عاوتاني فاش قسمنا الداتا ديالنا للترينين والتيستين كان افيشيو لا لونغور ديال زعما شحال عندنا في الترينين وشحال عندنا في التيستين الفورما لين موبيل ترين. هنايا افيشينا شحال ترينين داتا عندنا 2000 وهنايا افيشينا عاوتاني شحال عندنا ديال الداتا بالنسبه للتيست 1000. هنايا شحال عندنا ديال فيوتشرز عندنا 21 فيوتشرز قلتها اصلا ديجا. ندوزو لدابا باقينا ديسكريبسيون داتا. هنا عاوتاني شنو هما الا كان شنو زعما شحال من فالور عندنا، حيت كاينين دي فيتشرز بعد خطرات كياخدو لا فالور سوا كيكون نان ولا نيل ولا شي حاجه. بعد از نال الصام كنشوفوا شنو هما الفيتشرز اللي عندنا فيهم مثلا شي قيمه كتساوي لنا صفر. الكوريلاسيون كنشوفوا الكوريلاسيون ما بين الفيتشرز اللي كاينين عندنا. هنا غادي تبان اكثر في الفيزياليزاسيون ديال الكوريلاسيون بين كل سميتو كل فيتشرز والاخر. هنايا مثلا عندنا باتري باور مع باتري باور واحد حيتاش نفس الفيتشرز. الا جينا باغ اكزومبل هنايا في الرام عندنا 0.92 طالعة مع البرايس ديال الأورانج هاد التارجت. هادي الفيتش التارجت باش كنقدروا نكلاسيفيو. هنا عندنا طالعة يعني مزيان. الوغ لا ميم شوز حتى هنايا عندنا عاوتاني البرايس رانج 0.92 مع الرام. باغ اكزومبل هنا الا جينا الموبيل موبيل مع مثلا بيس كنتلاقاو 0.26 ناقصة. سي بون. كاين شي كيسيون؟ الو نكملو فين وصلنا؟ هنايا الا جينا كنشوفو البلوت ديال زعما حسبنا البرايس رانج تلاقينا كلهم 500 كاع لي كلاس كيتساواو في الرانج ديالهم هما نت افيشو. من بعد درنا البلوت. هنا غادي تكون واحد الصعوبه في الكلاسمون مي سي بون. عاوتاني هنايا كنشوفو كندرسو غير لا ريلاسيون ما بين كندرسو كل فيتشرز كنشوفو شنو هما لي فالور اللي كاينين فيه وشنو وكنبلوطيو باش يكونوا باينين عندنا باينين عندنا الفيتشرز لي فالور اللي فيهم اكسيتيرا. كوا دوطخ هنا باقي كل فيتشرز درسناها بوحدو. نمشيو للموديل ديالنا. لوجيستيك ريغريشن هي لينيير موديل في الكلاسيفيكاسيون. هنا كيف ما كنت ديجا قلت لكم كاع
اي الغوريثم بغيتي تامبليمونتي راه كيكون عندك مديفيني لي بيبليوتيك كمسهلين علينا الخدمه بزاف، ما كتحتاجش انك تعرف بروغرامي. لا ميم شوز هنايا لوجيستيك ريغريشن مديفينيه في لينير موديل. كنجيو كنعيطو عليها عادي، كنكريو واحد لوبجي كنعيطو عليها عادي، من بعد كنديرو الفيت الموديل ديالنا كنخليوه يتريني باش يتعرف على لي داتا اللي عندنا. ملي كنجيو كنشوفو السكور كنتلقاو طالع الوغ زعما مزيان. باغ كونطخ الا كان سكور نازل راه ماشي زعما ترينين راه ما كيعطيش دي بون ريزولطا، ديما خاص يكون طالع بحال هكا 85 الفوق 0.5 85% الفوق. بحال انا 94 راه مزيان. نجو للبريديكسيون موديل ايفالياسيون. هنايا كروسفال سكور ديفينيا حتى هي في الموديل سيليكشن. كنجيو كنديروها كنافيشيو لي لوغ سكور اللي كاينين عندنا، كنحسبوا لا موين ديال كاع لي لوغ سكور اللي طلعوا لينا. عاوتاني هنايا كروسفال سكور تاني لا ميم شوز كنحسبوا كنتلاقاو الا لاحظنا راه كاع لا موين ديال لي سكور اللي كنحسبوا كنتلاقاوهم مزيانين. هنا عندنا 0.92 يعني الموديل عندنا مترين مزيان. هنايا 75% هنا 83% يعني راه دي بون ريزولطا عندنا. ممكن هادشي اللي عندنا هنا هادشي عندنا. شي كيستيون شي حاجه ما زعما اثيراتكم في الكود، حيت الا جينا بنا نشرحوا كل حاجه راه يطلب لنا الوقت بزاف. كندوز على زعما الحوايج اللي ضروريين اللي باينين. النوت بوك الاخر غادي تسمع لي. هنايا في هاد ليكزومبل غادي نخدمو بسميتو الداتا سيت ديال الانواع ديال الورود، نديرو كلاسيفيكاسيون ديالها. غادي نخدمو فيها بالنسبه للالغوريثم ديال اس في ام كلاسيفيكاسيون. لا ميم شوز نفس لي زيتاب اللي كنتبعو في كل امبليمونطاسيون ديال اي الغوريثم. لامبورطاسيون ديال لي بيبليوتيك، لودين الداتا، كندير عاوتاني داتا بروسيسين، كنقسمو عاوتاني الداتا للترينين والتيستين، كنترينيو الداتا ديالنا، كنديرو ليفالياسيون باش نشوفو واش الموديل ديالنا متريني مزيان ولا لا. الوغ لا ميم شوز عندنا هنايا لامبورطاسيون ديال لي دوني، library نايباي بانداس سيبون سيكيت ليرن مطلوب لي بالنسبه للبلوت اكسيتيرا. هنايا كنجيو كنديرو عاوتاني اللودين ديال الداتا، اللود ايريز.
كنقسمو الداتا لإكس و إيكغيك، إكس بالنسبة للترينين و إيكغيك بالنسبة للتيستين. كنشوف لي زانفورماسيون بالنسبة لي دوني ديال إكس ديال الترينين و لا ميم شوز عاوتاني كنافيشيو 5 ديال لي لين لي بروميي لين. أو هنايا عندنا الفيتشرز اللي عندنا بالنسبة لهاد الداتا عندنا سبال لانك المهم الطول والعرض وكاع داكشي ديال اللي كيخص لي فلور اون جينيرال. هنا عاوتاني افيشينا لي 5 بروميي لين بالنسبة الايغريك ديال لي دوني ديال التيستين اللي غندير بهم التيستين. الوغ هنايا لا ميم شوز عاوتاني غادي نقسمو الداتا ديالنا الاكس ترين و اكس تيست، اكس ترين و اكس و ايغريك تيست، ترينين تيست سبليت اكس ايغريك تيست سايز خدينا 0.5 راندوم ستات 20. من بعد نافيشيو شحال عندنا ديال ترينين داتا تيستين داتا بفورما لين اكس ترين عاوتاني لين اكس تيست. هنايا شاهدنا بلوطينا كل فيتشرز. ندوزو داتا بروسيسين نجو لهنايا الترينين ديال الاس في ام كلاسيفير. عشان لا ميم شوز كيف ما قلت لكم سبقيا قلت لكم في كاع لي موديل كيكون عندنا اصلا مديفينين لاغوريثم كنحتاجوش نبروغرامي وكنعيطوا عليه عادي كنترينيو الموديل ديالنا كان بالفيت كنترين فيت كنديروا الاكس ترين والايغريك ترين وكنعطوه التريني. من بعد كنجيو ليفالياسيون فين كيبان لينا واش الموديل ديالنا مترين مزيان ولا لا. هنايا لاكوراسي سكور عطاتنا 0.95 يعني راه دي بون ريزولطون. لا ميم شوز عاوتاني هنا نفس هاي معاودة 0.98. صافي هادو لي ريزولطا ديال بريسيزيون ريكار و اف 1 سكور و سيبور اللي كاينين في فيوتشر سيكشن. لاكيراسي عندنا الا كتشوفوا راه عندنا لاكيراسي طالعه يعني راه الموديل ديالنا عطانا دي بون ريزولطون. ندوزو لاخر الغوريثم هو هذا. لاربر دي ديسيزيون بالنسبه للكلاسيفيكاسيون لا ميم شوز عطاني لامبورطاسيون ديال لي ليبراري باش اللي غادي نحتاجو غادي نخدمو بهم. غادي عاوتاني اللودين ديال الداتا. هنايا داتا سيت اللي استعملنا ديال حتى هي فيت اوبن ام ال هنا ديال الكار هادشي ديال لي فواتور. البرايس ديال كل فاتور المانتونونس ديال البرايس ديال الكار النومبر ديال لي دور ديال الابواب اللي كاينين في كل كار. المهم هادو دي فيتشرز ديال الداتا اللي عندنا. هنايا دي زانفورماسيون عطاني دي فونكسيون باش نتعرفوا مزيان على الفيتشرز اللي كاينين عندنا ديتيلز على لي دوني اللي عندنا. هنايا النيم ديال فيتشرز عندنا باينين مان دور بيرسونز لينك بوت اكسيتيرا. هنا لا ميم شوز عاوتاني لا فونكسيون هيد كتافيشي لنا لي 5 بروميي لين في الداتا سيت اللي عندنا. ندوزو دابا السبليتين ديال الداتا نقسمو الداتا سيت عاوتاني للتيستين و ترينين.
عندنا هنايا من بعد ما قسمناها بترينين داتا تيستين داتا ترينين تيست سبليت كار داتا. هذه هي الداتا اللي كاينه عندنا، هي ديجا كاينه عندنا هنا. غنقسموها لابرونتيساج و للتيست. التيست سايز خدينا هنايا 0.1 و راندوم ستارت خدينا 20. الوغ السايز ديال اوف ترينين داتا عندنا 1555. بالنسبه للتيست 173. ديما كنختار، ديما كيكون عندنا ترينين داتا اكبر من تيستين داتا. ديسكريبسيون على سميتو على لي دوني اللي عندنا هنايا. تشيكين الكاتيجوري الفيوتشرز كنشوفو عاوتاني كندرسو الفيوتشرز اللي كاينين عندنا، الريزولتا اللي كيعطيونا اكسيتيرا. بالنسبه لهنايا التارجت، المهم الكلاسيفيكاسيون غادي تكون لينا على 4 ديال لي كلاس، 4 ديال لي كلاس. نشوفو اشنو كيناسبنا في كل لا كلاس. شو لدابا الموديل ديالنا نشوفو. عاوتاني نفس الحاجة عندنا decision tree classifier مديفينية في الموديل tree في library scikit-learn. كنكريو واحد لوبجي وكنعيطو على هاد الكلاس صافي. من بعد كنترينيو الموديل ديالنا بفيت tree clf.fit car train prepared. المهم الاكس ترينين و Y ترينين هما هادو صافي. من بعد كنجيو للبارتي ديال ليفالياسيون كنشوفو واش الموديل ديالنا مترينينا مزيان ولا لا. هنا راه لاكيراسي عطاتنا 100% واحد، الوغ راه مزيان الموديل ديالنا مترينينا مزيان. That's it. كاين شي كيستيون على هادشي اللي دوزنا دابا. ليسونسيال نشدو هنايا بلي راه الليبراري ديال سايكيت-ليرن راه زعما اي حاجه احتاجيتيها كتلقاها اصلا مديفينيه، ما كتحتاجش انك تضيع الوقت تبروغرامي ولا شي حاجه. انت اللي مطلوب منك ان تحصل على دي بون ريزولتا بالنسبه زعما الموديل ديالك يكون تريني مزيان ويكون عندك الريزولتا مزيانين، يعني لاكيراسي سكور تكون عندك طالعه. سي سا. جيسبر تكون لي دي وصلاتكم.
ألوغ شكرًا، ميرسي. بالنسبة للنوتبوك شحال من نوتبوك، 6 ديال النوتبوك راه غنبارطاجيهم معاكم إلا بغيتو et aussi السلايد.